سلام زوينات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي ليلي بيوتي وفيديو جديد. عشركم مبروكه بصحه والعافيه ان شاء الله. غدا رمضان. في هذا الفيديو غادي نتقاسم معكم الافكار اللي كندير باش كنربح الوقت. كتعرفوا حنا في رمضان النساء مساكن هما اللي كياكلوا العصا، نبقاو في الطياب وفي الكوزينه ما كنخرجوش منها، ما كنرتاحوا، ما كنقراو قران في خاطرنا، ما كنصليو في خاطرنا. داكشي علاش كاينين شي حوايج اللي ممكن نديروهم على اتساع وحنا فاطرين، عندنا القناعه، عندنا الخاطر ونتهناو منهم. هي غير مساله تنظيم، شحال ما نظمنا وقتنا ونظمنا داكشي اللي بغينا نصايبو على اتساع وبكثره. الحمد لله دابا كاين الكونجيلاتور، كاين كلشي، غادي نلقاو الوقت فين نديروا العباده ديالنا في خاطرنا. كنعرفوا ان الشهر الفضيل يدخلوا علينا بالصحه والعافيه ان شاء الله. الشهر ديال العباده وديال التقرب من الله وديال بزاف ديال الحوايج، وحنايا هاد الوقت اللي ما كنلقاوش كنضيعوه في الكوزينه وفي قطع هادي كد هادي نظم هادي. داكشي علاش غنتقاسم معكم داكشي اللي كندير، اللي ممكن يكون اي واحد كيديرو، غير حنايا ما كنعطيوهاش اهميه نديرو داكشي الوقت زعما نهار بنهارو. انا هنا خديت القزبور المدنوس بزايد، غسلته وصفيته وكنقرطو. من بعد ما قررت القزبور والمعدنوس كنخلطهم باش يتجانسوا مع بعضياتهم، وغادي نديرهم في صاك كونجيلاسيون، غادي نديرهم في الكونجيلاتور. كتعرفوا ان القزبور والمعدنوس شي حاجه اللي كتشد لنا الوقت مي كتكونش عندنا. والحاجه اللي كنحتاجوها في كل شيء، حريره في داكشي التعمار ديال الحشوات، في كاع داك الطياب ديالنا حنا المغربي فيه القزبور والمعدنوس. داكشي علاش من الاحسن صايبوه على اتساع وتهناو منه. انا هذه الطريقه ديالي في الكونجيلاسيون باش ما كيتحجرش ليا وكيولي كره وحده. كنعسو كنفرشو بحال هكا وكنحيد منه كاع الهواء اللي داخل في الصاك، وكنعسو بحال هكا كنحطو في الكونجيلاتور ناعس. دابا خديت الكرافس حتى هو بنفس الطريقه، غسلته مزيان وخليته يتصفى حتى نشف من الماء ديالو كله، وغادي نقرطو مزيان. انا ما كنديرش الحريره بزاف لان حنا ماشي كثار في الدار، دونك كنبدل مره كندير الحريره ديال الشينوا، ديك اللي راه عندي وحده مبارطاجيها معكم في لاشين، زوينه بزاف هذيك اللي كتعجبني بكروفيت وداكشي. كنديرها بزاف، وبعد المره ملي كنتوحشوا عاوتاني الحريره ديالنا المغربيه كنديرها. غير هو وكان ما كناخذش الكرافس بزاف، دونك خديت ربطه وحده وغادي نقرطها مزيان كما كتشوفوا. وحيت بالموس ما كيتقردش مزيان هاد الكرافس، كيبقى طريفات كبار، وانا ما كيعجبنيش الطراف الكبار في لاسوب. غادي ندوزها في هاد الطحانه اليدويه، زوينه بزاف. الا لقيتوها البنات، انا ندمت وخديت هذه صغيره، قلت غير باش نجرب، صدقات كتفرم كل شيء الصراحه. الا لقيتوها خذوها، راه كاينين بزاف ديال لي مارك وما غاليينش. انا خديتها من اونشون، ما كاملاش واقيلا شي 5 اورو، وكانت الكبيره وقلت ماش غنقرد فيها، ولكن هي كتجي وقتها بصراحه. الا لقيتوها غير خذوها، راه زوينه بزاف. القزبور، المعدنوس، الثومه، اي حاجه عندكم بغيتو تقردوها صغيره كتقضي الغرض. نفس الطريقه ديال القزبور حتى هو كنعسو ونحيد منه الهواء ونسد مزيان الساك د كونجيلاسيون، وكنحطو واحد فوق واحد في الكونجيلاتور. هاد الطريقه اللي غنوريكم رائعه وغادي تهنيكم من التنقيه ديال الثومه. غادي تجيبوا الثومه بزايد وديروها في بانيو بحال هكا، وديروا فيه الماء سخون وترقدوها فيه، تخليوه حتى لغد ليه كاع، وغادي تشوفوا كيفاش كتحيد الجلده بواحد السهوله. وما كتخليش ديك الريحه الخايبه في اليدين. غادي تهناو منها وغترحموني عليها، غير جربوها. انا هنا خديت كيلو ديال الثومه ودرتو في الماء كما قلت لكم، درت عليه الماء سخون، وتقدروا ديروا غير ماء عادي، وغير ديك الرطوبيه ديال الماء ديالو كتعاون ديك الجلده باش كطير بسهوله. من بعد ما ساليت نقيت الثومه كامله اللي عندي، غسلتها مزيان ونشفتها وعاودت بمنديل ناشف باش حيدت الماء كامل،
ودابا كندوزها في ديك الطحانه العجيبه كتردها فريمون بحال الا تحكات في الحكاكه. انا الثومه كنحتاجها تقريبا في الطياب ديالي كامل. تعرفوا حنايا هنايا اوروبا الدجاج ما بنينش، يعني الا ما كانش فيه الثومه راه ما يتنكلش اي حاجه. في الصراحه الحوت حتى حاجه ما بنينه، يعني ضروري ديك اللمسه ديال الثومه باش كتجي الحاجه زوينه وبنينه. دونك ضروري انا ما كتخطانيش الثومه تكون عندي في الدار، وهذه هي الطريقه باش كان نخليها تبقى عندي في الثلاجه او في الكونجيلاتور. انا نورمالمون كندير غير طويصه بحال هكا صغيره وكنديرها في الثلاجه، وكندير عليها الزيت البلديه، كتبقى بحال الا يلاه تحكات ديك الساعات. ودابا حيت رمضان وباش نربح الوقت انا خديت الثومه بزايد كما شفتوا، غادي ندير اون بارتي في طبيصه بحال هكا، وان بارتي غادي نديرها في ساك كونجيلاسيون، وغادي نديرها حتى هي تكونجلا. غادي تهنيني مده طويله ما تتخيلوش. بعض المرات كتكون الثومه رخيصه، وحنايا كنبقاو هاد الاستعدادات ديال رمضان كتهنينا من اي حاجه. داك الوقوف في الكوزينه اولا سير شريها وعاد جيبها وعاد صايبها وعاد قدها كتهناو في الصراحه. غير ديروها وجربوها. ساليت الثومه ديالي كامله كما شفتوا، خليت شويه في الطاسه اللي غادي نديرو في الثلاجه قريب ليا، واللي بقى باش ما يجينيش كتير درتو في ساك كونجيلاسيون كما شفتوا. بنفس الطريقه حتى هو كنديرها ناعسه وكنخرج منها الهواء وكنحطها بحال هكا باش تجيني ساهله في التحيات من نبغيها. دابا بديت في البصله ديال هنايا بشكل دايره، راه ماشي بحال ديال المغرب زعما. في الصراحه الله يعزل المغرب زعما خضرته وما كلتو كلشي فيه زوين وكلشي كيصبر. هنايا ما عرفتش واش دوك لي برودوي شيميك اللي كيديروا ولا الماكله ديالهم والخضره ديالهم ما زويناش نهائيا، وما كتبقاش فيها ما كتصبرش بعدا هي الاولى، وتا ديك البنه ما فيهاش بزاف. دونك انا ملي كناخذ بحال هكا ضروري كناخذ بالكثره، لان ما عنديش الوقت مع الخدمه والبنيته في الدار وهذه ما كنمشيش نتغدى دائما، كنتغدى مره وداكشي اللي كنجيبو بالكثره باش ما يضيعش ليا. انا هذه هي الطريقه ديالي باش كنحافظ على البصله. وتعرفوا البصله حتى هي كنحتاجوها بحال الثومه في الطياب ديالنا كامل، يعني ضروري غنديرها في الدجاج، غنديرها في الطياب، غنديرها في حريره، في لي سوب، في كل شيء. قررتها حتى هي في ديك الطحانه العجيبه ودرتها هكا في ساك كونجيلاسيون بنفس الطريقه ناعسه، وخرجت منها الهواء وغنديرها في الكونجيلاتور. جينا العدو اللدود ديال البنات في رمضان هو التفساخ ديال الحمص. انا من كانت ماما كتعطيني نفسخو كيطلع ليا الدم، ولكن راه في الصراحه راه غير مساله نظام وصافي. خذوه على اتساع، خذوه بالكثره. انا خديت هنا كيلو ورقدته في الماء ليله كامله، ودابا كنفسخو بشويه من كنعيا كنخليه ونمشي نقضي حاجه واحده اخرى، لان ما ملزومينش به. هذه بنتي قالك بغات تعاوني يلا فسخات هذيك الشويه حتى هو غادي نديرو في ساك كونجيلاسيون كما كتشوفوا. ما فسخش كلشي لان كاين اللي غادي نبغي نديرو في الحريره، وكاين اللي غادي ندير به كسكسو ولا شي حاجه كنخليها هكاك صاين. دونك خليت شويه منه كامل وفسخ داكشي اللي بقى حتى هو غنحيد منه الهواء ونديرو في الكونجيلاتور. من الضروريات ديال رمضان هو التمر، وهنايا انا خديت 3 كيلو باش نحافظ عليه. خديت بواطه كبيره ديال البلاستيك اللي غسلتها مزيان وعقمتها وفرشت فيها داك البابي ابسوربون باش يابسوربي كاع ديك الميديتي اللي غادي تكون في ديك البواطه واللي غادي تلقاها التمر باش ما يفسدش. وغادي نمسحو من الغبره ديالو، ما تعرفوش فاش كان، ولا غادي نحيد ليه داك العويدات ديالو كامله ونستفو في هاد البواطه. ساليت دونك غادي نديرو في هاد البواطه كما قلت لكم ونسد عليه، وهو غيبقى لنا مده طويله. العدس حتى هو كنحتاجوه في رمضان، تعرفوا مع الحريره وداكشي خاصو يكون عندنا موجود، ما نبقاوش اشاك فوا نقلبوا ولا نديروا الحاجه ناقصه. ولا انا خديت هنا كيلو ودرتو في هاد القرعه دزاج. والشعريه حتى هي كنحتاجوها في الحريره، دونك كذلك ومثال. واخا هي هادشي كله كنلقاوه نقي، ولكن انا كيعجبني ندوز يدي الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك نحيدها وغنديرهم في هاد القرعه. كذلك ومثال الروز حتى هو كنحتاجوه، والزبيب حتى هو خديته غنديرو في هاد القريعه هادي. انا كيعجبوني الطويجنات في رمضان، بعض المرات ما كنديرش فطور عادي كندير طويجنات، وكيعجبني سبحان الله العظيم الطواجن اللي فيهم الحلو والمالح. دونك كنحتاج بزاف الزبيب في رمضان وفوالا حتى هو غادي نحتفظوا عليه هكا في القريعه.
والعطريه حتى هي نشريوها ونديروها في قريعات ديالهم. انا هنا كان عندي العطريه كامله، كانت خاصني غير القرفه، انا خديتها. وخديت هاد الورقه ديال الشينوا حتى هي كتجي رائعه، فيها لي سيجار والبريوات وداكشي كتجي فيهم فنه. وخديت الشعريه الصينيه لانها ما كتبقاش في رمضان كطير. وغادي نجرب هادو اللي كيصايبوا بهم التواركه لي بوراك، غادي نشوفهم كي غيجيو. فوالا هادشي اللي وجد دابا، اللي غندير كلشي في الكونجيلاتور. غتشوفوا راه ديجا بديت درتهم في الكونجيلاتور، خرجتهم غير باش نصور لكم. وفوالا ديال طريقتي في التنظيم ديال الوقت وديال الحوايج اللي كيشدوا اليد في الكوزينه، باش نتفرغوا شويه العباده والصلاه وقراءه القران وداكشي. الحاجه كاع اللي غادي تعذبنا ونبقاو واقفين عليها نصايبوها على اتساع بشويه علينا، ونصايبوا بالكثره ونديروا في الكونجيلاتور. الحمد لله دابا الكونجيلاتور كاين كيهنينا من هاد المشاكل هذه كلها. وبالنسبه حتى باش تكون عندنا كلشي كاع المكونات يكونوا عندنا في الدار، من نشهاو شي حاجه ما نبقاوش نقولوا ما غنديرهاش لان ما كايناش هادي ولا ما كايناش هادي. كنتمنى نكون فدتكم بهاد الافكار اللي شاركت معاكم، وتجربوها وتقولوا لي، جاوبوني في لي كومونتير وقولوا لي واش نفعاتكم ولا لا، واش كديروا هكا ولا لا. وكنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. بيان سور الا عجباتكم ما تنساوش ديروا لي لايك، واذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي مرحبا والف مرحبا. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد. الف شكر للناس اللي متابعيني والناس اللي كيخليوا لي كومونتير زوينه والميساجات ديالكم في الانستغرام ولا في تيك توك. الف شكرا لكم بزاف. عباشركم مبروكه، صحه والعافيه ان شاء الله. وكنتمنى هاد الفيديو تلقاكم وانتم في افضل الاحوال. تبقاو على خير، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.